عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. المهم انا في les vidéos تاعي jamais هضرت على الدولة ولا جبت تبون ولا جبت شنقريحة ولا. اليوم بغيت نهضر في هذا الموضوع. نتوما كدولة كعرب، كاع هادشي اللي راه يصرا في فلسطين وكاع ما حرك فيكم والو، ما حرك فيكم والو. انت عمي تبون، عمي يقولوا تبون تبون وكاع، يا حرك حاجة، ورينا شطارتك. انت شنقريحة هادو كنت وجدت فيهم العسكر وكاع، حنايا كاع رانا حنايا الغونا. انا واحد من الناس فوت العسكر الغونا نولي. اش هو هذا؟ تلوين تحت تلوين تحت تطفر. راكم خايفين ولا كيفاش؟ شكون امريكا هذه مخوفتكم؟ نموت وحده هذه، كاع نموتو، كاع نموت، كل نفس ذائقة الموت، كاع نموتو. حركوا حركوا، عاونوا فلسطين، بعثوا لهم قوات، بعثوا لهم سلاح، عطوهم اي حاجة يحتاجوها. ورانا هنايا، اقسم بالله العلي العظيم رانا معاكم في المليحه والقبيحه. ما كان لا l'Algérie و l'Algérie باذن الله ما كاش حاجة تمسها، ما كاش حاجة تمسها باذن الله. فيها الرجال، مادام في l'Algérie رجال حاجة ما تمسهاش. Surtout الشعب، الشعب هو الزعيم. C'est vrai كاين في l'Algérie كاين الفسق وكاين وكاع، بصح في هاد الامور les Algériens زعامه بيهم بنساهم. كونك هاني بالعكس، رانا نشوفوا المنكر، راهم دايرين فيهم المنكر هادو اليهود هادو، وانتوما قاعد تفرجوا. هادو العرب هادو كاع راكم تتبعوا غير في التفاهات، غير في التفيش. لهيتونا بالبالون، بعدتونا على الدين، على الايمان تاعنا. ضعفنا، ضعفتونا ضعفتونا، بتجهلونا. حتى لوين، حتى لوين، حتى تتطفر، ها حتى تتطفر. وفيكم غير لسانات نتوما الرؤساء هادو تاع العرب وهادو تاع الاخر، وكاع راكم تشوفوا بعينيكم. مالكم راكم خايفين؟ عندي كنتو تتحدوا نتوما العالم تحتلوه. كنت تتحدوا نتوما العرب اللي قاعدين مدابزين مع بعضياتكم، واحد ياكل في واحد، هادو الرؤساء، ولهيتو الشعب وكاع ودخلتو الشعب في بعضاه. الدول هادو رديتوهم اعداء. حتى لوين تتحدوا نتوما؟ حتى تتطفر، حتى تتطفر، حتى صاي تجي الفانات، حتى صاي علامة الساعة déjà رانا فيها. شراك تقارع؟ شراكم ما تقارعوا نتوما؟ راكم تقارع بها حتى تموت. Au moins دير حاجة تشهد لك عند الله عز وجل. هادو اليهود راكم خايفين منهم نتوما، الرباني راكم خايفين من هادو امريكان وكاع. واش من هادو؟ واش من القوة؟ واش من كيسموه؟ حنا المسلمين حنا عندنا ايمان، عندنا الثبات، عندنا بإرادة الله عز وجل، حاجة ما تخوفناش. اقسم بالله الايمان اللي عندنا العالم نحتلوه. شاكم حاسبين نتوما؟ راكم خايفين من هادي امريكان وهادو كاع، مالكم؟ حتى لوين؟ فطنوا فطنوا شوية. حتى رانا نشوفوا المنكر شرا صاري في فلسطين. اقسم بالله الناس راه تموت بزل، ما جملوش كاع عليهم. راك تشوفوا نتوما ما قلوبكم ما تحركتش، ولا راكم خايفين تمدوا سلاح غير هكا؟ ولا ما دوروا، مدوا لهم قوات، مدوا لهم الدواء، مدوا لهم اي حاجة، اي اعانات تقدوا عليها مدوها لهم. حتى العسكر وهذيك هذاك القانون اللي كنت داير هذا في الدستور بلي العسكر ما يخرج على حاجة كيما هكا، يخرج باذن الله، يخرجوا وتعاونوهم باذن الله. والله المستعان. صاي ربي، c'est vrai ربي هو القادر، هو كل شيء كاع، بصح بنادم يتحرك. تحركوا، ماشي تقارعوا غير ربي. دروك ربي داير اسباب، انتوما تحركوا ربي يعيننا، ماشي تقعدوا راقدين. ان شاء الله خوتي partagez، ان شاء الله partagez، خلي هذا ال message يوصل لنا، باغي يوصل لنا. انا دابا انا مازال ما جبت تبون، مازال ما جبت شقريحه، مازال ما جبت والو. اليوم لا غالب ما قديتش، انا قلبي كلاني، انا انسان مسلم، انا انسان لا غالب. وربي يرفع عليهم هذا البلاء خاوتنا هادو فلسطين، وربي يفرجها عليهم ان شاء الله وينصرهم ان شاء الله. و partagez خاوتنا ودعوا لهم، ادعوا لهم في السجود، اقسم بالله ادعوا لهم ان شاء الله. خوتي يكون message وصل. دمتم في رعاية الله.